بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج. للتعبان من الدنيا كثيرا، الذي أتعبته الدنيا فلم تبقي فيه قوة، الذي أتعبته الدنيا وجعلت منظره أكبر من عمره بكثير، الذي أتعبته الدنيا ولم تعطه شيئا منها، ولم يفرح في يوم، ولم يبشر بشيء في يوم، وأمنياته كأنها في صندوق أسود رمي في بحر عميق لا يتحقق أو لم يتحقق منها شيء للآن. ماذا يفعل؟ كما يقول آية الله الشيخ البهائي قدست روحه الزكية، أن يقرأ دعاء المشلول 7 مرات، موجود في كتاب مفاتيح الجنان، وقت الغروب، ثم يسجد بعد ذلك ويقول: اللهم غير حالي بحسن حالك، ثم يصلي على محمد وآل محمد، فإنها مجربة جدا لمن أتعبته الحياة الدنيا كثيرا. الله سبحانه وتعالى يستجيب له ويغير حاله ويقضي له الحوائج. برنامج صباحات ولائية أمين محمد، خادم في مرقد الحسين بن علي عليهما السلام.